بسم الله الرحمن الرحيم. يسر شركة نور الدين الإسلامية أن تقدم لكم هذا الإصدار تلاوة مباركة من كتاب الله الحكيم بصوت فضيلة الشيخ سعيد عثمان، وهي من سورة الروم، وبصوت الندي. في هذا الإصدار نستمع إلى يخرج ونستمع أيضا وفقنا الله وإياكم إلى ما يحبه ويرضاه. والآن نترككم خاشعين مع التلاوة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون ولم يكن لهم من شركائهم ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين.
وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك في العذاب محضرون فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها ومن آياته أن خلقكم من
ومن به
إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا وله ما في السماوات والأرض كل له قانتون. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. جزا الله شيخنا خير الجزاء، ونفعنا وإياكم بما قدمنا لكم. مع تحيات شركة نور الدين الإسلامية، تليفون 010-6-504-2628. والسلام عليكم ورحمة الله.